عندك هاي الدجاجة ومحتار شنو تسويها فطور اليوم؟ تعالوا وياي. بالبداية افرك الدجاجة كل زين بالليمون وادهنها بالزبدة من الخارج ومن الداخل بهاي الطريقة. اخلي عليها بهارات الدجاج، ملح حسب الرغبة، وادلكها من كل النواحي بهذا الشكل. الحشوة متكونة من تمن وبزاليا وشعرية وشوية من بهارات البرياني. احشيها من الداخل ومن الخارج واغلقها باعواد الاسنان كل زين بهاي الطريقة. واكيد راح اشويها بقلاية ايفولي الهوائية، راح تغنيك عن الزيوت وتقلي وتحمر بنفس الوقت، وتستخدم خاصية التبخير من خلال هذا خزان الماء، يعني الاكل يكون طري. اضغط على المنيو واختار خاصية الشواء، درجة حرارة 180 لمدة ساعة تقريبا، وانطيها تشغيل. وايفولي براند سوت مسابقة على هاي القلاية الهوائية، والشروط كل سهلة وبسيطة. تابع حساب ايفولي وتعلق تعليق حلو وشارك هذا الفيديو لثلاث اشخاص من اصدقائك. بعد مرور ساعة لاحظوا لي شكل الدجاجة شلون مستوية بالكامل ومحمصة من كل النواحي. قدمتها ويا باقة تمن، ولاحظوا لي العظم منعتها شلون يفلت، وقليل يقولون عنها تتفسخ لانه تنافس حتى دجاج المطاعم. اكيد كلش عجبتكم الوصفة، تحياتي لكم.